la deuxième question. Rappelle la règle de Klitschkowski. La règle de Klitschkowski, voilà, toujours يعني كنبداو دائما بهاد les couches électroniques, d'accord. Maintenant la première, la couche K, voilà, pour niveau n égale à 1, voilà, L pour niveau n égale à 2, voilà, M pour niveau n égale à 3, voilà, N niveau n égale à 4, voilà, O n égale à 5, au niveau 5, voilà, P au niveau 6, voilà, Q au niveau 7. Regardez bien. Voilà. Donc la première, donc il y a un is. Voilà. Donc il y a un is. Voilà. Donc K, il y a un is. Niveau 2, donc regardez bien, niveau 2, donc هادو هما اللي غادي نبقاو نخدمو بهم ان شاء الله غادي نجيو نديتايوهم اكثر. المهم ركزوا معايا مزيان. في النيفو 2 شنو عندنا؟ في النيفو 2 في لا في لا دوزيام نيفو عندنا 2 زيس 2 بي. فوالا. في لا تروازيام نيفو عندنا شنو؟ عندنا 3 زيس 3 بي، كنزيدو واحد الطبقه اخرى اللي هي 3 دي. سي تري بيان. في النيفو 4 عندنا 4 اس، فوالا 4 بي 4 دي، فوالا 4 اف. فيت اتونسيون، عندنا 4 اف في النيفو 4. او نيفو 5 عندنا 5 اس، فوالا 5 بي، فوالا 5 دي، فوالا اي 5 اف. فوالا. بالنسبه للنيفو 6 عندنا 6 اس، voilà 6P, voilà, donc il y a 6D et 6F. Voilà, بالنسبة للنيفو 7 عندنا 7S, voilà 7P, voilà 7D et voilà 7F. C'est très bien. Donc voilà, donc هذه هي la règle de Klitschkowski, d'accord. فوالا. ما بقيناش كنخدموا بهاد بهاد الطبقات الخارجية، لأن لي زيكزارسيس اللي غادي نبقاو نخدمو بهم توجور غادي نبقاو نخدمو بهاد لي كونفيغوراسيون الكترونيك اللي غادي نجيو ان شاء الله نحددها في لا تروازيام كيسيون. راه ملي كنقول كا راه هي شنو؟ راه كا راه هي كونفوندي انيس، داكوغ. كا قلنا كتهز جوج ديال لي زيليكترون، راه اس كذلك يهز جوج ديال لي زيليكترون. شنو هي ال؟ قلنا دونك ال، voilà, L, شنو هي L؟ هي 2S 2P، d'accord. راه L هي 2S 2P. سي تري بيان. قلنا L شحال عندها من لي زيليكترون؟ 8 ديال لي زيليكترون. سيتادير S شحال قلنا S دائما S شحال كيهز من لي زيليكترون؟ كياخد جوج ديال لي زيليكترون. إذا بي شحال غادي يبقى ياخد؟ 6 ديال لي زيليكترون. توجور اس كياخد جوج ديال لي زيليكترون، في كياخد 6 ديال لي زيليكترون. عندكم التلفون. نمشيو دابا لاكوش ام. قلنا لاكوش ام كياخد 18 ديالاش 18 الكترون. سي تري بيان. سيتادير هو كونفوندي 3 زيس 3 بي، فوالا 3 دي. سي تري بيان. قلنا اس دائما كياخد جوج ديال لي زيليكترون، بي توجور كياخد 6 ديال لي زيليكترون، داكوغ. داكشي اللي بقى فوالا. دونك دي كياخد 10 ديال لي زيليكترون توجور. فيت اتونسيون، اس كياخد دائما جوج ديال لي زيليكترون، بي كياخد 6 ديال لي زيليكترون، دي كياخد 10 ديال لي زيليكترون. بالنسبه او نيفو 4، voilà, au niveau 4. Donc au niveau 4 عندنا n، قلنا toujours n يعني الطبقة. donc au niveau 4 راه كتاخد 32، voilà 32 électrons, d'accord. Confondis quoi? Confondis 4s 4p 4d 4F.
فوالا قلنا اس توجور كتاخد جوج ديال لي زيليكترون داكوغ جوج ديال لي زيليكترون بي دائما كتاخد 6 ديال لي زيليكترون دي كتاخد 10 ديال لي زيليكترون داكوغ شحال باقي لينا دونك 10 6 7 8 دونك هي 18 الكترون الا حيدنا من 32 غتبقى لينا فوالا غتبقى لينا فوالا 14 الكترون فوالا دونك 14 الكترون داكوغ يعني في مثلا يعني في لي زيكزامان ما غاديش بقاو مثلا الا عطاكم مثلا واحد يعني واحد لا موليكول ديال الكربون زد ايكال كوا زد ايكال 6 ما غاديش تجي تقول ليه مثلا راه ك كياخد جوج دونك يعني كا ال كياخد 4 دونك هذه راه كتابه صحيحه مزيان هذه ديال لاكوش الكترونيك مي يعني كنخدموا بهاد لي ريغل دو كليشكوسكي يعني هو نيفو داكوغ دونك هادشي راه ديجا قريناه في السانكيام اني كنا كنعملوه في السانكيام اني في السيزيام اني في البكالوريا ولكن يعني في المستوى اللي هي يعني في يعني المستوى الجامعي او واحد يعني التعليم اللي هو عالي دائما كنخدموا بهاد لي كونفيغوراسيون الكترونيك يعني بلاصه ما ندير هاد كا وهاد ال راه قلنا بلي كا شنو هو انيس دونك بلاصه هاد كا شنو كنوضع انيس 2 داكوغ وشنو هو ال هو 2s 2p 2s 2p 2p6 داكوغ دونك هاد ليكسبرسيون راه هي كونفوندي هاد لي كونفيغوراسيون الكترونيك راه بحال غير كنختلفوا في النيفو داكوغ دونك هادشي كنا كنعملوه في السيزيام اني وفي البكالوريا اكسيتيرا مي يعني في السيكل سيبيريور راه كنطلعوا شويه ديال النيفو داكوغ بما انك قريتي هاد لا ريغل دو كليشكوسكي دونك كتبدا تخدم بهاد لي كونفيغوراسيون الكترونيك انا غير عملت لكم هذا الرابيل باش يعني ما تدوخوش لان اغلب لي ستوديون ملي كيشوف هاد لي سامبول يعني هاد الرموز كيبقى يتلف رغم انه راه ديجا هو راه قراهم قبل غير يعني ملي كيشوف شي حاجه اللي هي جديده ما كيبقاش يتذكر داكشي اللي قرا دونك انا حاولت انني نذكر لكم ونعمل لكم واحد الرابيل في لا بروميير كيسيون باش ان شاء الله نطبقوا هادشي في لا دوزيام كيسيون نورمالمون انا خصني نبدا ديريكت يعني في لا دوزيام كيسيون مي ما فيها باس انني نعمل لكم رابيل وندير معكم هاد لا كومباريزون يعني هاد المقارنه مزيان فوالا كنظن بلي هادشي دابا راه يعني كلير يعني واضح فوالا دونك لا ريغل دو كليشكوسكي دائما كنبداو من الاعلى نحو الاسفل يعني منه نحو با داكوغ يعني دائما لو سونس منه اون با داكوغ فوالا وغاردي بيان دائما كنبداو من الاعلى نحو الاسفل فوالا 3 بي 4 اس فوالا دونك كنبداو هنايا دائما من الاعلى نحو الاسفل 3 دي 4 بي 5 اس voilà 4D 5P 6S voilà 4F 5D 6P voilà 7S voilà donc 5F voilà 5F 6D 7P voilà 6F voilà 7D et voilà la dernière donc la dernière il y a 7F c'est très bien donc هذه هي لا ريغل دو كليشكوسكي من خلال هذه لا ريغل دو كليشكوسكي غادي نحددوا يعني لا كونفيغوراسيون الكترونيك regardez bien دونك غادي نحاول انني نسوبريمي هاد لا سورفاس فوالا regardez bien la règle ou bien la configuration électronique غادي نحددوها انطلاقا من هاد لا ريغل دو كليشكوسكي داكوغ لا كونفيغوراسيون الكترونيك اللي غادي نبقاو نخدموا بها يعني في هاد في المراحل الجامعيه كامل داكوغ فوالا دونك كنحددوها انطلاقا من هاد لا ريغل دو كليشكوسكي دائما قلنا كنبداو من نحو الاسفل من نحو الاعلى الى الاسفل دونك عندي انيس فوالا داكوغ عندي انيس voilà 2 زيس فوالا دونك هنايا كنبداو دائما من الاعلى نحو الاسفل 2 بي 3 زيس 2 بي 3 زيس فوالا دونك 2 بي 3 زيس
après 3pi 4s 3pi 4s فوالا. ملي كنساليو دائما كنبداو من الاعلى نحو الاسفل 3d 4pi 5s دونك 3d d'accord 3d 4pi voilà 3d 4pi 5s voilà. Après 4d 5pi 6s 4d voilà 4d 5pi voilà donc 5pi 6s voilà. Après 4f 5d voilà 4f voilà 4f 5d voilà donc 6pi voilà 7s voilà. Après 5f voilà 5f 6d voilà 7pi voilà 6f voilà 6f 7d voilà la dernière 7f. Voilà, donc هذه هي la configuration électronique, d'accord. Voilà كنظن بلي هادشي راه واضح d'accord. فيت اتونسيون ماشي بالضروري كيكون هنا واحد لو شونجمون ملي كنوصلوا يعني غادي نشوفوا ان شاء الله هادشي في لي زيكزارسيس d'accord. يعني كاينين كنبداو نسبقوا 3 دي ابري 4 اس d'accord. كيكون هنا واحد لو شونجمون اللي غادي نشوفوه ان شاء الله. يعني امتى كنسبقوها 3 دي امتى يعني كنسوبريميوها 3 دي وكنعوضها ب 4 اس اولا كنعوضوا 4 اس ب 3 دي اكسيتيرا. دونك هنايا ما كنحافظوش على الترتيب دائما على حسب لي سبيس اولا لا موليكول شيميك اللي غادي نشوفوه ان شاء الله يعني في لابليكاسيون في الفيديو الجاي داكور. اللي مهم عندي انا في هذا الفيديو انك تضبط معايا هاد لا كونفيغوراسيون électronique d'accord. Donc il y a la configuration électronique d'après la règle de la règle de Kleshkovsky d'accord. Voilà, جاوبنا على la première question قال لك هنا donner voilà donner le nombre des électrons. Le nombre des électrons دائما regardez bien دائما s شحال كياخذ من les électrons s دائما كياخذ جوج ديال les électrons يعني جوج ديال les électrons d'accord دائما. بالنسبة لبي توجور كياخد 6 ديال لي زيليكترون داكوغ. فوالا كذلك عندنا هنايا غوغاردي بيان عندنا كذلك دي وعندنا كذلك اف. فوالا قلنا دي كياخد 10 ديال لي زيليكترون داكوغ 10 ديال لي زيليكترون و اف كياخد 14 الكترون داكوغ. فوالا ابخي غادي نحددو لي كاز كوانتيك. بالنسبه لي كاز كوانتيك توجور اس فوالا اس دائما كتكون عندها ان سول كاز كوانتيك. دونك هذه هي لا كاز كوانتيك داكوغ. هذه كتسمى كاز كوانتيك. بالنسبه لبي كيكون عندها 3 ديال لي كاز كوانتيك فوالا 1 2 3 فوالا. بالنسبه يعني دونك دي فوالا دونك اوربيتال اتوميك دي فوالا تيكون عندها 5 ديال لي كاز كوانتيك 5 ديال لي كاز كوانتيك فوالا. دونك 1 2 3 et 4 et 5 فوالا. بالنسبه لاف تيكون عندها 7 ديال لي كاز كوانتيك فوالا. تيكون عندها 7 ديال لي كاز كوانتيك. دونك ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 فوالا ها 7. دونك 1 2 3 4 5 6 فوالا ها 7 داكوغ. وهاد لي كاس كوانتيك راه يعني كان غومبلي يعني لافيش ديال لي زيليكترون داكوغ. دونك هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه يعني في لابليكاسيون اللي غادي يجي ان شاء الله
يعني ابخي هاد لا فيديو. داكوغ فوالا انطلاقا من هاد لا فيديو تعرفنا شنو هما يعني لي كوش لا كوش الكترونيك. قلنا عندنا 7 ديال لي كوش الكترونيك راه ديجا يعني حددناهم في لا بروميير كيسيون K L M N O P Q. وكل لا كوش الكترونيك يعني كتحمل واحد يعني جزء من الالكترون غير كتوصل ديك الحاله ساتوري. هذوك لي زيليكترون اللي كيشيطو يعني كترسلهم النيفو يعني 2 او بيان 3 اكسيتيرا على حسب لي زيليكترون كل لا كوش. داكوغ وابخي تعرفنا كذلك لا ريغل دو كليشكوسكي. من هاد لا ريغل دو كليشكوسكي حددنا لي كونفيغوراسيون الكترونيك. هذه كتسمى لا كونفيغوراسيون الكترونيك. داكوغ وقلنا كذلك هاد لي زوربيتال اتوميك. هاد الاوربيتال اتوميك اس كتاخذ 2 ديال لي زيليكترون، بي كتاخذ 6 ديال لي زيليكترون، دي كتاخذ 10 ديال لي زيليكترون، اف كتاخذ 14 ديال الالكترون. ملي تيقول لك يعني دوني لي كاس كوانتيك دونك بالنسبه لاس دائما كتاخذ ان سول كاس كوانتيك، بي كتاخذ 3 ديال لي كاس كوانتيك، دي كتاخذ يعني 5 ديال لي كاس كوانتيك، اف كتاخذ 7 ديال لي كاس كوانتيك. داكوغ فوالا. الى عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيديون كذلك باش ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. اللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك، يعني اقل حاجه انك تعمل الاشتراك وتزيد دعمنا اكثر. اي فوالا بون كوراج.